مسألة دخول قوات عربية بقيادة المملكة العربية السعودية إلى مناطق شمال سوريا تلقى عدم رضا من قبل الحركة السياسية الكردية في كردستان سوريا، حيث يرى سكرتير الحزب الشيوعي الكردستاني إرسال قوات عربية سوف يمنح تركيا الحجة لشرعنة دخول قواتها لمنطقة عفرين ومناطق أخرى من سوريا. نحن بحاجة لقوات حفظ السلام التابعة للأمم المتحدة لأنها كفيلة بحل المسألة، أو أن يكون هناك حظر جوي فوق كردستان سوريا وشرق الفرات لكي يتمكن شعبنا من العيش بسلام، لأنه في حال قدوم قوات عربية فإن النظام التركي أيضا سيقول إنه موجود في عفرين ويحتل 365 قرية و7 مدن وبلدات في عفرين، وأنه أيضا مثل هذه القوات العربية القادمة. بعض الأطراف السياسية الكردية تدعو إلى عدم انسحاب القوات الأمريكية من كردستان سوريا، فالمجلس الوطني الكردي الذي هو عبارة عن ائتلاف من أحزاب كردية معارضة للإدارة الذاتية يربط استقرار كردستان سوريا ببقاء القوات الأمريكية في المنطقة، ويرى في إرسال قوات عربية نتائج وخيمة. الوجود الأمريكي هو عنوان الأمان والضمان، ولكن إذا أرادت أمريكا مجيء مثل هذه القوة فستصبح تلك القوة سببا في الخلافات بمنطقتنا وتصفية الحسابات بين الإيرانيين والأمريكيين والخليجيين. الوضع السوري بحاجة إلى حلول سياسية تحت إشراف المجتمع الدولي، هذا ما يراه الحزب الديمقراطي التقدمي في إبداء موقفه من إرسال قوات عربية إلى سوريا، ويؤكد أنه لا يرى في زيادة القوات العسكرية على الساحة السورية سوى تصعيدا للأزمة. هذه القوات لا نجد لها أي مستقبل في سوريا، ولن تتمكن من ترك تأثير إيجابي على الأزمة السورية بشكل عام والمسألة الكردية بشكل خاص. كشفت صحيفة وول ستريت جورنال الأمريكية عن مطالبة إدارة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب للسعودية والإمارات وقطر بالمساهمة بمليارات الدولارات وإرسال قواتها إلى سوريا، كما ودعت القاهرة المشاركة في مبادرة تشكيل قوة عربية مشتركة تعوض الانسحاب المحتمل للقوات الأمريكية من سوريا. وأعرب وزير الخارجية السعودي عادل جبير عن استعداد المملكة لإرسال قوات إلى سوريا تحت مظلة التحالف الذي تقوده الولايات المتحدة، إذ اتخذ قرار بتوسيعه، موضحا إن بلاده اقترحت تلك الفكرة من قبل لإدارة الرئيس الأمريكي السابق باراك أوباما.